قضوا جميعا دون الحسين، لم يبقى منهم أحد. تهاووا بين يدي إمامهم أبي عبد الله سلام الله عليه. مشوا الأنصار يا حيهم للأطراف، أو كل من راح منهم بعد ما عاد. أنا حبيت أن الأبيات أقرأ. مشوا الأنصار يا حيهم للأطراف، أو كل من راح منهم بعد ما عاد. قضوا حق الحسين وحق الجهاد، أو حق الله ونابوا ببحر الصخور. هو وهذا يون وبروحه يجود، وهذا للخناجر صار فرهود. وهذا قطع جفوفه والخدود، وهذا وذاك من الصدر مكسور. وهذا بالسيوف موزعين، وهذا بالتراب معفرين. وهذا بجمع عمود مهشمين، وهذا بس جسم والراس مبتور. راح لهم ابو علي شافهم يا حاله، ركب سلطانهم يفقد بقومه، لقاها مصرعه على الترب نوم. يا بالكل منهم معفرين بدمومه، فاضت روحه وبس دمه يفور. يقول وقف في منتصف الشهداء مناديا أصحابي ما لي أناديكم فلا تجيبون. أخذ ينادي برير يا عابس يا زهير يا مسلم يا حبيب ما لحبيب لا يجيب حبيبه. ثم التفت إلى أهل بيته أخذ ينادي ولد علي بني قاسم أخي عباس يا فلان ويا فلان. فلم يسمع جواب. يقول الإمام الباقر عليه السلام والعيش الذي عاشه رسول الله. سمعت جدي الحسين ينادي بأصحابه رأيت